كنا دخلنا في الفونكسيون ادمينستراتيف في الفيديو اللي قبل كنت عطيت الديفينيسيون ديالها. دابا غنعطي اول طاش من لي طاش اللي كديرهم لا فونكسيون ادمينستراتيف اللي هي لا جيستيون دو بيرسونيل. لا جيستيون دو بيرسونيل فيه بزاف ديال لي طاش، وحنا نتطرقوا دابا غير للغوكروتمون اللي هو اول طاش من لي طاش اللي كدير لا فونكسيون ادمينستراتيف. من بعد ندوزو لحوايج اخرين اللي هما لونتروتيان ou la formation de personnel. نبداو بالديفينيسيون. Il s'agit de charger définition ديال recrutement. Il s'agit de charger une personne pour travailler dans un poste adéquat avec les compétences et connaissances de cette personne qui va occuper le poste. Les étapes de recrutement sont les suivantes اللي غنشوفهم من بعد. قبل ما نشوفهم غنشرح بعدا الريكروتمون. الريكروتمون هو اننا كنجيبو واحد الشخص كنخدمو عندنا بشرط ان هذاك الشخص اللي غنجيبو كيخص يكون عنده المؤهلات والمعرفة الكافية باش انه يخدم لينا في هذاك البوست، او اللي يخدم لينا هذيك الخدمة اللي حنا محتاجينها. باغ اكزومبل ما يمكنش لينا حنا مثلا محتاجين كونطابل ونجيبو شي واحد ريزو يخدم لينا في البوست ديال لا كونطابيليتي. لي كومبيتونس والكونيسونس ديال هاد السيد هذا اللي هو ريزو نو اديكوات مع البوست، يعني ما متجانساش مع البوست. البوست كيتطلب دي كونيسونس اي كومبيتونس كونطابل وكيحتاج دي نوسيون ديال لا كونطابيليتي. ما يمكنش نجيب واحد ريزو يخدم لينا لا كونطابيليتي. تاني حاجه اللي بغيت نحكر عليها بزاف هو ان لي كومبيتونس والكونيسونس مع الاسف ما كافيينش باش انك تخدم في واحد البوست. كاين واحد الحاجه سميتها سافوار اتر. سافوار اتر اي حاجه متعلقه بشخصيتك وبك انت كتسمى سافوار اتر. باغ اكزومبل كاينين دي بوست اللي كيحتاجو شي واحد اللي يكون سنطيحه جبهه. باغ اكزومبل البوست ديال كوميرسيال، حنا محتاجين شي كوميرسيال اللي يبيع لينا لي برودوي ديالنا مزيان. كاينين الناس اللي باك بلس 5 قاري الكوميرس في مثلا باغ اكزومبل في لو ان سي جي، يعني متفوقين واخدين الماستر ديالهم بواحد لا نوت اللي طالعه بزاف. ملي كتجي للخدمه كتلقى السافوار اتر ديالهم، المهم كتلقى سيد تيميد اولا السيده تيميد. ما ما كتقدرش انها تكونتاكتي قدام البوبليك، ما كتقدرش تهضر مع شي واحد ما كتعرفوش تطلق معاه في الهضره. الوغ كيفاش بغيتي هاد السيده انها تبيع لينا داك البرودوي، دونك ما تصلحش لينا. من ناحيه الكومبيتونس والكونيسونس عندها ما تقول، ولكن ما عندهاش شخصيه قويه وما تايقاش في راسها اولا حشوميه، حيت كاين انسان اللي تايق في راسو ولكن كيحشم. تاني حاجه كاين واحد اللي كتلقاه غير باك بلس 2 اولا ميم با ما عندوش الباك، ولكن كتلقى عنده شخصيه قويه ما كيحشمش، كتلقاه قادر انه يبيع لك برودوي واخا ما قاريش قادر انه يبيع لك دي برودوي. ولهذا لي كومبيتونس والكونيسونس للاسف ماشي هما كلشي. ومازال ملي غنهضر على لونتروتيان غنهضر على حوايج اخرين، وللاسف هادشي راجع لبزاف ديال العوامل كيف ما قلت لكم. حتى لافاز ديال لونتروتيان ونتعمق في هادشي حيت ما فيهش بزاف، وحتى الا طولت في الهضره بزاف غادي يجي الاوديو شويه هو هذاك ايكيليبري مع لي زوديو اللي كنت كندير قبل. دابا الريكروتمون كيدوز من بزاف ديال لي زيتاب. اول ايتاب نشوفوها هو الديفينيسيون ديال لو بوست. كل شركه كتبغي تخدم شي واحد كدير واحد لافيش دو بوست. هذيك لافيش دو بوست كتكون فيه مذكوره كاع لي زانفورماسيون ديال داك البوست، لي طاش اللي غيتداروا فيه، السالير ديال داك لو بوست، البوزيسيون هيرارشيك ديال داك لو بوست. باغ اكزومبل تكنيسيان عادي، تكنيسيان سبيسياليزي، واش غتخدم ريسبونسابل اولا شاف السيرفيس اولا شاف الديفيزيون الى اخره. ضروري خص البوزيسيون هيرارشيك تذكر. من بعد ملي كدير لا سوسيتي فيش دو بوست وكتعرف بداك لو بوست وكاع لي زانفورماسيون ديال داك البوست كيكونوا في هاد الفيش دو بوست، الوغ احنا عرفنا البوست كيخصنا نعرفوا البيرسونيل اللي محتاجين لهداك البوست. داكشي علاش ليطاب سويفونت كتكون ديفينيسيون دو بروفيل.
اننا كنشوفوا الكاركتيرستيك ديال داك الشخص اللي غيخدم لينا في هذا البوست. باغ اكزومبل لاج ديالو. دي فوا كيقدر كاين شي خدمه اللي كيطلبوا منك انك تكون طويل، بحال الميليتير، بحال اوتيز دو لير كيطلبوا واحد سيغتان، واحد الطول اللي هو محدد. بطبيعة الحال نيفو ديتود واش بغينا باك بلس دو، باك بلس تروا، بلس سانك، باك بلس كات، ما كيهمناش. المهم خص يتذكر الاكسبيريونس اكيز. واش داك السيد بغيناه يلا تخرج، ولا بغينا عنده شي اكسبيريونس ديال عامين في نفس الدومين اللي حنا محتاجينه فيه. و لي كومبيتونس ديالو، لي سافوار فير و لي كونيسونس تكنيك، شنو كيعرف يدير. بطبيعة الحال داكشي اللي كيعرف يدير خصو يكون داكشي نفسه اللي حنا محتاجينه. كيف ما قلت لكم محتاجين واحد الشخص يخدم لينا في البوست الكونتابيليتي، خصو يكون عنده كونيسونس تكنيك ديال لا كونتابيليتي. ندوزو لتخوازيام ايتاب اللي هي لا بروسبكسيون. لا بروسبكسيون كاينه بروسبكسيون انترن و اكسترن. بروسبكسيون انترن كتلونسا وسط لونتربريز. باغ اكزومبل حنايا محتاجين تكنيسيان سبيسياليزي في الكونتابيليتي، كنلونسيو واحد لانونس او لا في دو ريكروتمون انترن. باغ اكزومبل ممكن شي واحد اللي غير تكنيسيان يقدر يمكن دار دي فورماسيون في كور دو سوار باغ اكزومبل، خدا شي ديبلوم ديال تكنيسيان سبيسياليزي، كيبوستولي كيدفع لداك البوست باش كيطلع كراد. اولا كاين مثلا دي تكنيسيان اللي كيكونوا قدام في داك الكراد ديال تكنيسيان كيدفعوا حتى هما، كيكون عندهم الحق انهم يترقاو في داك لو بوست، كيطلعوا من تكنيسيان لتكنيسيان سبيسياليزي. بطبيعة الحال كيكون كونكور ايكري وكيكون لوغال، اولا باغ اكزومبل كيكون غير اونتروتيان، سا ديبون كو لا سوسيتي. هذا بالنسبة للبروسبكسيون انترن. بروسبكسيون اكسترن هما اللي كنشوفو حنا في لي زانونس في الانترنت، في الجورنال، في غالبا دابا حاليا غالبا في الانترنت، الجورنال قليل. من بعد هاد التخوازيام ايتاب كندوزو ليتاب الرابعة اللي هي لونتروتيان او تيست. من بعد ما كنديرو لا بروسبكسيون كيجيو ناس كيدفعوا لينا الدواسة ديالهم، السي في ديالهم، لي دوكيومون نيسيسير. كنتريتيو هادوك لي كونديداتور، كنشوفو الناس اللي صلاحو لينا، كنعزلوهم، كنصيفطو ليهم باش يجيو يدوزو سوا اونتروتيان سوا تيست. الا كانوا غيدوزو التيست كنسيليكسيونيو في داك التيست وعاد كندوزو لونتروتيان. وكاينين دي سوسيتي اللي ديريكتومون كيدخلوا لا فاز ديال لونتروتيان، لانها كتكون مزروبه. مثلا كتكون معولش ان شي واحد غيخرج كيخرج على غفله صافي، كدير بنقص من التيست كدوز ديريكت لونتروتيان. في لونتروتيان كنسيليكسيونيو لي ميور كونديداتور. بطبيعة الحال في لونتروتيان كيكونوا بزاف ديال الناس اللي كيدوزو لونتروتيان. كيكون الريسبونسابل ديال لي غاش، كيكون الريسبونسابل ديال داك السيرفيس اللي انت غتخدم فيه، كيكون دي فوا كيكون الديريكتور ديال داك السيرفيس اللي انت غتخدم فيه، باش كيسيليكسيونيو الناس اللي عندهم الشخصية اللي تقدر تسير داك البوست. حيت كيف ما قلت لكم ماشي لي كونيسونس هما كلشي. شحال من واحد كتلقاه عارف طاحن الدومين، ولكن ملي كتجي لشخصيته كتلقاه كيحشم. وهداك لو بوست كيستدعي انك ما تكونش كتحشم. تشوف شي حاجة غلطة خصك تقول هادي غلطة. كاينين الناس اللي كيحشموا انهم يقولوا لشي واحد هادي غلطة ما تخدمش هكا، خدم هكا. ندوزو لسانكيام ايتاب اللي هي لاكو. من بعد ملي كنديرو لونتروتيان كنعزلو الناس اللي بغينا، كنعيطو ليهم باش يجيو. كيجيو كنستقبلوهم، كندوروهم في لا سوسيتي، كنعرفوهم بلي سيرفيس اللي كاينين في لا سوسيتي، لاكتيفيتي ديال لا سوسيتي، كنعرفوهم على البيرسونيل اللي تماك، باش كنسهلو عليهم لانتيغراسيون لهداك لو بوست. يعني كيكونوا واخدين واحد الفكرة عامة على لا سوسيتي والاكتيفيتي ديالها ولي سيرفيس اللي فيها والستركتور ديالها كيفاش غادا. حيت ما يمكنش باغ اكزومبل انت تخدم في البوست ديال الكونطابيليتي وغادي وتقبلتي في هذاك لو بوست وما يعرفوكش بالشركه ديالهم. يعني انت اصلا ما عارفش لاكتيفيتي ديالهم، باغ اكزومبل ما عارفش شكون هو الديريكتور ديالك، ما عارفش بزاف ديال الامور. هذاك الشيء علاش كيديروا لاكو، كيعرفوك على كاع البيرسونيل ديال ديك الشركه. من بعد كندوزو
troisième étape, sixième étape, pardon. غلط. Sixième étape اللي هي l'intégration. L'intégration أو l'affectation. عندها جوج سميات. soit l'intégration soit l'affectation. كتكون واحد البيريود ديسي، هداك البيريود ديسي كتكون مختلفة على حسب لا سوسيتي. كاين اللي كديرها من شهر حتى لست شهور، الماكسيموم 6 شهور. وهاد البيريود ديسي كتكون في الكونطرا. وفي حالة ما إلا مول لا سوسيتي جرى عليك في هاد البيريود ديسي ما كيكون حتى شي ريسك جوريديك انترفونو. ني ريسك جوريديك انترفونو. باغ اكزومبل فهاد 6 شهور ديال بيريود ديسي مول الشرش قالت ليه قالت لك ما قال ليك باردون قال لك ما بغيتكش تبقى معايا، الله يعاونك، فالله يعاونك. يعني واخا تنوض انت الداعية ما غتصور منه والو لانك مازال في البيريود ديسي، مازال ما فتيش البيريود ديسي باش الكونترا تشونجا الكونترا سي دي اي. لان في الكونترا كتكون كونترا سي دي اي افيك اون بيريود ديسي دو 1 موا 2 موا 3 موا 6 موا، وغالبا كتكون ما بين 3 موا و 6 موا. وبهذا نكونوا سالينا هذا الفيديو هذا اللي هضرنا فيه على الريكروتمون. ان شاء الله الفيديو الجاي غيكون على لونتروتيان.